نتكلم من هون باش يكون الحوار ديبا كونفيفيال. تحية لكم الكل، صباح الخير، مرحبا بكم. مسرور جدا بكوني وليت معناتها معاكم في غاسي سوتونيو اي فريكونس. هذا شرف ليا، ونشكر الاستاذ عبير موسي على الثقة وعلى الفرصة اللي تعطيها في كل مناسبة باش نحكيو عن الاقتصاد الوطني والمالية العمومية، خاطر ذاك هو اللي يهمنا نحن بالأساس كمختصين في الشأن الاقتصادي والمالي. أنه اليوم معناتها تقع مسوخ دو بريز دو كونسيونس بارابور المشاكل نتاع البلاد، خاطر المشاكل كبرت ياسر، والاقتصاد معناتها ما حكيناش عليه كما يلزم في الأعوام الأخيرة، وما اهتمناش بيه كما يلزم، والسياسة ضغط على الاقتصاد. وتبعتوا انتم الاحداث وتبعتوا المستجدات وشفتوا كيفاش سياسيين معناتها ركزوا ياسر على الامور السياسيه والسياسويه والمصالح الحزبيه ضيقه، ونساو اقتصاد البلاد. وذاك علاش اليوم اقتصادنا في انهيار. الحزب الدستوري الحر من اكثر الاحزاب في الساحه نشوفوا فيها مهتمه بالشان الاقتصادي، ومش اهتمام فقط، معناتها ماهوش اهتمام سطحي، هو اهتمام عميق. وفي نفس الوقت معناتها الحزب الدستوري الحر قاعد يساهم في ايجاد الحلول اللي من شانها تنقذ البلاد. ولذلك مختصين في الشان الاقتصادي والمالي من نجموا كان نساندوا وكان ناقفوا مع الحزب هذايا، لانه اللي قاعد يعمل فيه معناتها هذا الكل ماشي في مصلحه البلاد، والكل معناتها باش يكون عنده صدى وباش يكون عنده اثر ايجابي. الاقتراحات، المبادرات التشريعيه، هذه السياسه اللي نحبوا عليها، معناتها لا بوليتيك او سونس نوبل، مش سياسه نتاع التكمبيس وسياسه نتاع الحسابات والعقبات وسياسه نتاع معناتها تضييع الوقت والوقت كله اللي ماشي في تقعيد العود. هذا الكل معناتها اليوم ضيعنا وضيع البلاد. واليوم نحبوا معناتها البراتيك، نحبوا الممارسه، نحبوا لو كونكري، نحبوا الحلول والمبادرات، ونحبوا التشخيص اللي معاه زاد برامج الانقاذ واعاده التنشيط. هذاك علاش اليوم الحزب الدستوري الحر نحيوه على المبادرات التشريعيه اللي قام بهم. زوج مبادرات انا واحد من الناس شاركت فيهم، ونشكر الاستاذ عبير موسي وسي علي سعاده ومدام هدى على وكامل الفريق العامل على معناتها لا بون كولابوراسيون كما يقولوا، توفير ظروف ملائمه لبلوره واقتراح المبادرات هذوما. ونشكر زاد سي توفيق بكار رئيس مركز الهادي نميره للدراسات والاستشراف، وسي محمد صالح سويلم عضو معناتها في المركز هذا. خاطر المركز هذا يخدم برشا، وانا بيدي عضو في مركز الهادي نميره، خدمنا برشا على مساله المجانيه وعلى الامور الاقتصاديه والماليه، وقمنا بعديد الاقتراحات، منهم معناتها هذايا تونيزي تريزور ولاجونس دو بارتيسيباسيون دو ليتا ومعناتها القاعده الذهبيه، اللي الحزب الدستوري الحر تبنى هالافكار هذايا واعطاهم لابياج بوليتيك كما يقولوا، واعطاهم الطابع السياسي وخليهم يتنفذوا. معناتها هاو يتنفذوا معناتها اليوم يوليوا اقتراحات كمبادرات تشريعيه في مجلس النواب، خاطر هذا هو دور الاحزاب الفعال والدور الايجابي للاحزاب، انهم ما يقعدوش يحكيوا ولا يدوروا في حلقه مفرغه، يكونوا زاد في نفس الوقت معناتها هياكل فاعله، هياكل تنجم تقدم بالبلاد، تنجم تطرح معناتها المسائل الجوهريه، تنجم تكون زاد معناتها تعمل ديبا ديدي، حوار نتاع افكار، وفي نفس الوقت تطرح معناتها الحلول اللازمه في البلاد. انا مانيش باش نطول، خاطر باش نحاول جو جير ان ديبا entre deux éminents experts اللي هما السي عزيز سعيدان والسي محمد صالح سويلم، وهكاك انتم بيدكم تنجموا تتفاعلوا معنا باش نعطيكم الكلمه، خاطر موضوع المجانيه راهو يهمنا الناس الكل. معناتها ما يهمش الحزب الدستوري الحر وحده، ولا يهمني انا وحدي، لا سي عز الدين، لا فلان فلان، هو يهمنا الكل كتوانسه، الكلنا توانسه هنا، والكلنا مصلحه البلاد تهمنا، لانه بلادنا كي غرقوها في الديون وكي غرقوها في القروض، راهو كله هذاك باش نخلصوه، قاعدين نخلصوا فيه من جيوبنا. اذا انتم تدفعوا في اكثر ضرائب واكثر اداءات اليوم وما كنتش تشوفوا في لا كونتر بارتي، سكو فلوسكم ماهيش ماشيه معناتها في الانفستيسمون بوبليك، وماهيش ماشيه في الصيانه، وماهيش ماشيه في تحسين المرافق العموميه، والبنيه التحتيه ماشيه في مصاريف وفي خدمات دين. خدمات الدين في 2020 11.4 مليار دينار، معناتها رقم مهول.
11.4 مليار دينار يتنحاوا من الميزانيه باش يمشيوا يخلصوا معناتها اصل الدين والفائده بالنسبه ل 2020. هذوك فلوس شكون؟ فلوس شكون؟ فلوسكم انتم. فلوسكم انتم ماشيين باش يخلصوا معناتها القروض هذه، والقروض هذه بيدها قاعده تدور في حلقه مفرغه، خاطر ماهيش قاعده تساهم في تنميه البلاد، ماهيش قاعده تحسن في النقل العمومي، ماهيش قاعده تحسن معناتها في البنيه التحتيه، ماهيش قاعده تحسن في الخدمات الاجتماعيه، ماهيش قاعده تحسن في الخدمات الصحيه. شفتوا معناتها ملف مستشفى الرابطه، وشفتوا ملف معناتها الصناديق الاجتماعيه، وشفتوا هالمشاكل اللي نعانيو فيها في البلاد وتردي الخدمات. هذايا خاطر فلوس كلها ولات معناتها نقترضوا من هنا نرجعوا من غادي وبالعمله الصعبه وبنسب الفائده المشدده. وفي نفس الوقت معناتها المجانيه هي مساله مربوطه بالسياده الوطنيه. نحن همنا الوحيد معناتها واللي مستعدين باش نعملوا كل شيء من اجله هي معناتها استقلاليه بلادنا. نحن استقلاليه القرار، استقلال بلادنا بصفه عامه واستقلاليه القرار، ونحن معناتها دم تعطى وتضحيات وناس عطات من عمرها باش البلاد هذه تكون بلاد مستقل، ما يتحكموش فينا من الخارج. اليوم وقت اللي تغرقها البلاد هذه بالجوع وتوصل نسبه المجانيه 75%، ونجي نشوف الميزانيه نتاع 2020 نلقاو رواحنا باش نقترضوا 12 مليار دينار اخرين، معناتها ماشيين اكثر اقتراض كل عام، معناتها قاعدين يزيدوا يغرقوا فيها. حسب التقريب معناتها في 2020 المجانيه باش تكون في حدود 83 مليار دينار، معناتها المبلغ اجمالا معناتها رقم كبير، رقم مهول، وزيد عليهم المؤسسات العموميه، وزيد عليهم المخبي. معناتها وشفتوا كيفاش نهار الجمعه ناس تصحح ولات في الظلام، معناتها توا ولاو يسنسونا هكا، حضروا رواحكم كل مره نهار الجمعه في الليل ادخلوا على موقع وزاره الماليه باش تلقاو مفاجاه غير ساره. معناتها كي بالحق نقولها بكل صراحه كي سريق ولا نهار الجمعه في الليل في اخر وقت هكا لافي ويكان الناس تبدا معناتها لاهيه في اخر الجمعه وكل شيء، هو يجي يزلق لك معناتها حكايه. المره الاخرى البي تي كا معناتها كيفاش خذاوها وشريتها الدوله، وقت اللي الدوله ديجا عندها بنوك عموميه جست باش تمنحها من الانقاض، والعمليه كيفاش صارت ما نعرفوش عليها، فهمتي دفعوا ما دفعوش، فما مقابل ما فماش مقابل، شنو مآل هذا البنك هذايا البي تي كا، شنو صار فيه؟ صار فيه اوديت ما صارش فيه اوديت، فين هو البي تي كا تابع شكون، شنو المصير نتاعها، هذا كله ما نعرفوش. كيف تمت الحكايه نهار الجمعه في اخر النهار، معناتها بلاغ يخرج موقع وزاره الماليه ها واش عمل، حتى ما كان حاضر للقرار هذا. نفس الشيء نهار الجمعه اللي فاتت، وتو نحكيو مع سي عز الدين وسي محمد صالح سويلم، معناتها 17 بنك يلموهم ويقترضوا من عندهم مبلغ تقريبا 455 51 ولا 55 مليون يورو بالعمله الصعبه من عند بنوك، من عند فلوس غير المقيمين. معناتها ناس ما همش ريسيدون في تونس ونحبوا نجيبوا الاستثمار الاجنبي ونحبوا نجيبوا نطمئنوا المستثمر الاجنبي والفعل الاقتصادي. نشوفوا زاد الاراء تجب تختلف، لكن نحاولوا معناتها نفهموا علاش هالعمليه هذه تصير. ما نحكيو على نظام برلماني ومجلس نواب ولازم يعرف ولجنه ماليه، يخلق في بالكم لجنه الماليه اللي ها بحثنا النواب، في بالكم لجنه الماليه اللي وزير الماليه صحح 455 مليون يورو نهار الجمعه، في بالكمش هاو دي تيمونياج، هاو نواب قدامكم، هاو نواب معناتها وزاره الماليه تمشي تاخذ من عند البنوك معناتها بالعمله الصعبه بنسبه اللي هي اقل بياسر من نسبه السوق الماليه العالميه. معناتها ما فما حتى لوجيك فينانسيير في الحكايه، جوست معناتها حسب المعلومات. وهاو حتى سي عز الدين ياكد الخبر وتو نزيدو نشوفوا معاه، يقول لك باش يمولوا نفقات عموميه وباش يمولوا الاجور معناتها نتاع شهر فيفري، معناتها نسلفوا نشيحوا البنوك بالديفيز باش نمشيو نمولوا الاجور والنفقات العموميه. حقيقه الامور اختيار، نقولوها بكل صراحه من غير ما نحاولوا لا نبالغوا لا نخوفوكم نهار لحد الصباح طقس باهي، مش هذا الهدف. لكن زاد تكون منا العقل ويكون منا روح المسؤوليه، ونحاولوا زاد نفسروا هالمبادرات هذوما خاطر جاوا في وقتهم. وكاله تونس الخزينه والقاعده الذهبيه، القاعده الذهبيه علاش؟ باش نحط انا ان بلافون للديفيسيت بيجيتير. شو هذايا 5 و6 و7% معناتها العجز في الميزانيه نتاع الدوله، والناس ما عندهاش، خاطر العجز هو اللي يخلق لي المجانيه. وبعد راسلي نمشي للمجانيه باش نغطي ونرقع العجز. يا اخي تحكم في المصاريف نتاعك، عندك فلوس ما عندكش فلوس، الحاجات اللي تنجم تصرفهم اصرفهم، الحاجات ما تنجمش تصرفهم ما تصرفهمش. هو رب العائله في تونس، نحن الاسره هاي رب العائله يعرف يتصرف في الماليه نتاعو خير من الدوله التونسيه. ولا معناتها نعرف روحي فما حاجات نصرفهم، فما حاجات تقول لا ما عنديش فلوس ليها.
شنو هذا حجم اجور نتاع 19.5 وماشي ل 20 مليار دينار ومعناتها ودعم 4.3 مليار دينار ومصاريف هكاك وعباد تصرف من هنا ومن غادي. لي ديبونس سون فيجي هكاك معناتها كل عام يحطوا لك النفقات هذوكما وبرا يجيب لهم التمويلات ويجيب لهم الموارد على حساب شنو؟ على حساب السياده الوطنيه وعلى حساب التبعيه الاقتصاديه اللي دخلت لها البلاد. معناتها كي تجي انت تغرقني بالديون كل مره هكاك معناتها انت مش تهزها البلاد. هذم معناتها مسائل حقيقه حارقه ومسائل معناتها جوهريه ماذا بينا نتطرقوا لهم، ماذا بينا نشخصوهم، ماذا بينا نعرفوا صحيح ونحن علاش معناتها يعطيهم الصحه الدستوري الحر على خاطر قالوا تفضلوا اجاو احكيوا بكل صراحه ايش صاير في البلاد، اعطيوا للعباد ايش فهمتي وخلينا نتناقشوا وخلينا نشوفوا معناتها الحلول اللي نجموا نتوخاوهم في هذا المجال.